يا صباح يا صباح يا احلى صباح في الدنيا، صباح الورد على عيونكم. بكره ان شاء الله هشوي فراخ في الصينيه، فقلت ايه اتبلها النهارده. دي تتبيله عبقريه لاحلى فراخ تاكليها في الصينيه، جميله جمال. اعملي سكرين شوت بسرعه وخدي المنظر ده عشان تبقي فاكراه، وانا برضو هكتب لك المكونات في الكومنتات، وبرضو خديها سكرين شوت وخليها عندك على طول. بصي بقى بالنسبه للتوابل، انا هعمل 3 فرخات كويس كده. التوابل بتاعتها معلقه، كل الحاجات دي معلقه كبيره، معلقه كبيره بابريكا، معلقه كبيره زعتر، معلقه كبيره قرفه، معلقه كبيره توم باودر على بصل باودر، معلقه كبيره كزبره، معلقه كبيره ملح، معلقه كبيره فلفل اسود. تمام كده، ادي التوابل. نيجي للخضروات، بصلتين متخرطين، كم قرن فلفل احمر على اخضر على حامي اللي يعجبك، طماطمايه، وكام فص توم بتاع 5 6 فصوص توم اهو، 3 ليمونات كبار كده متوحشين زي ما انت شايفه، معلقتين كبار باربيكيو صوص، فنجان زيت. هضرب المكونات دي كلها بقى، الخضروات الاول ومعاهم الباربيكيو صوص والزيت في الكبه، وبعدين احط عليهم التوابل واضربهم ضربه، وبعدين في الاخر خالص اعصر على الخلطه بقى الليمون بتاعي. ما عندكيش كبه اعمليه ابشري، كل ده ابشريه وروحي ضايفه عليه التوابل واخلطيهم كده بالمعلقه زي الفل وتمام التمام. اهي يا بنات ضربتهم كلهم بقى في الكبه زي ما انتم شايفين. هنزل عليهم بفنجان الزيت اهو، وانزل عليهم بالباربيكيو صوص، وقلب قلب قلب بقى كده. خلطه ريحتها جنان، وانتي بتعمليها ريحتها مميزه جدا وحلوه قوي، وبعد كده مش هتعملي اللي هي على فكره. لما تجربيها الخلطه دي بعد كده مش هتعملي اللي هي، ومش هتشوي الفراخ الا في الصينيه، لان بيبقى فيه صوص جميل جدا. تطلعي كده حته الفرخه كده وتغمسيها في الصوص، يا خبر ابيض تجنن. وحتى لو ما غمستهاش في الصوص، هي بقى شاربه من التوابل والصوص بتاعها ده، وحاجه كده ايه، ريحتها فظيعه فعلا، مميزه قوي وجميله جدا جدا جدا. يلا بينا بقى نتبل فراخنا كده، نمسك ربع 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 كده ونمسجه بالتتبيله التحفه بتاعتنا. بدأنا بالصدور، وبعدين اعمل وراك. ريحتها يا بنات مش قادره اقول لكم على جمالها، بجد بجد ريحتها تحفه تحفه. شامين الريحه يا بنات، ريحتها تجنن. فعلا ريحتها حلوه قوي. انت ممكن تعمليها وتتبليها بالمنظر ده، وتروحي مغلفاها بالاسترتش وتشيليها في الفريزر بتاعك، وتيجي تعمليها من قبلها بيوم، تروحي مطلعاها حطاها على رف التلاجة، وتاني يوم ترصيها بقى في صينيه كبيره كده، وتروحي مغطياها وحطاها على البوتاجاز. هتنزل ميتها وتبدا تشربها، يا دوب مفيش بتاع تلت ساعه بس على البوتاجاز في صينيه ومتغطيه، وتكوني مولعه الفرن، تروحي بقى مدخلاها على الفرن على الرف الاوسط، وسيبيها بقى لمده ساعه كده على الرف. عايزه تزودي التحمير بتاعها في اخر 10 دقايق، روحي مولعه الشوايه، تطلع ايه، ورد الورد، لوز اللوز، وبألف هنا، وبادعيلي حبيبه قلبي، فوتك بعافيه يا قمر.